السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيناكم فيديو جديد على اسعار الخضر الخاصة بمنطقة تلمسان. نبداو بالبصله. البصله هذه الحمراء على حسب النوعية تصيبها ما بين 4000، 4500 حتى ل 5000 على حسب النوعية تاعها. هذه البصله البيضاء الصفراء اللي لازال جايك شغل صفراء، هذه تصيبها 5500، 5000. البطاطا congelée هذه تاع الفريكو، هذه تصيبها على حسب النوعية تاعها ما بين 5000، 5500. هذه الكابويه اليوم الخميس، الغدوه الجمعة الطعام، هذه 8000 للكيلو بال morceau. هنايا البطاطا ال frais ماشي فريكو، هذه دير على حسب النوعية تاعها دير ما بين 6000 حتى ما بين 6500 حتى 7000، كيما انا هنايا 7000. هذه البطاطا الحمراء ثاني دائما على حسب النوعية من 6000 ل 7000. هنايا الفلفل راه على حسب النوعية، كيما انا هنايا عندي يدير 14 ونص، تصيبه ب 14 ونص، 15 حتى ل 18. هنا الطوماطيش راها غالية هاد الايامات. هاد الطويلة هذه normalement ما تصلحش للسلطة، هذه normalement طماطم صناعية، بصح كي راه الغلا راهم يديوها الناس يديروا بها سلطة، ولا كاين اللي يطحنها يوجدها يدسها رمضان وكلش. هذه ثاني على حسب النوعية تاعها راها ما بين 9000 حتى ل 11000. هذا الثوم ما بين 35 حتى 40000 الكيلو. اليوم جبنا اللفت رانا نوجدوها غدوه الجمعة للطعام، كاين اللي demanda ها عليا اول مرة نجيبها، راها اليوم دير 28، 27. هنايا الكابويه القرعة، كاين اللي يقولها الكابويه وكاين اللي يقولها ال courgette، كل واحد واش يقولها، كاين اللي يقولها القرعة من جهة العاصمة. هذه على حسب النوعية تاعها، كيما انايا هذه دير 18، هنايا دير 18. البرانيه ولا الدنجال قلنا ثانيك على حسب النوعية تاعه، كيما انا هذه دير 8. الزروديه على حسب النوعية اليوم راها طالعه شوية، كيما هذه موسكا يقول لها موسكا، تجي طرية ومليحه وحلوه، هذه دير اليوم دير 13. الليم يدير 30، الخيار ما بين 14 ل 13، الفلفل الحار 16، 17 من دوك الجوايه. طماطم طوماطيش على حسب النوعية تاعها، اللي مليحة راها دير حتى ل 15، ما بين 15 14 اللي مليحة راها طالعه. الكرموس ولا البخسيس راه هذا الشتوي، راه هنايا عندي يدير 26. العنب هذا يدير 25، هذا يدير 30 موسكا. السلاطة دير 19، قصبر 10000 الغطا، الدرا 11500، اللوبيا الخضراء دير ما بين 25 حتى ل 29. انا هذه 29، انا هذه جديدة تاع واحد المنطقة هنايا يقول لها بني سنوس. النعناع يدير 6000، 5000. والبنان السعر نتاعه كل نهار وكيفاش، وعلى حساب اللي يبيعوه البنان، هذوك اللي في الطريق هذوك يبيعوه قل خاطر يشريوه moins cher، هذوك تصيبه 29، 30 حتى 33، كيما les alimentations يبيعوه حتى ل 40. والسلام عليكم.